السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين الكرام، كيف دايرين؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، وكنتمنى تكونوا بخير. اول حاجة غنبداو بها قبل ما نبداو الفيديو، قبل ما نحطوا الحقائق، قبل ما نحطوا الجديد، قبل كل شيء، هزوا كفوفكم لله ودعيو يا ربي يا ربي. في هذا النهار القهار بغينا لديك التريكه كل شيء جنايات، وما بغينا ما يشي حتى واحد، كل شيء جنايات. خويو علينا هاد السوشيال ميديا، راه جلخونا بزاف د الناس كيدويو على التفاهة الالكترونية وحقا ولا من هنا والمغرب. والله ما كاين اللي مدخل التفاهة والتبرقيق والحباسات قد هاد التريكه هادو. اليوم كاينه الجلسة ديال التريكه ديال نعيمه البدوية واولادها وما جاورهما، والمسلسل غادي وما غيساليش. اليوم يا اما يهبطوا كاملين جنايات يا اما كذا. فانا تنقول من هنا، انا ما جيتش نحلل الموضوع ديالهم ولا جيت نهضر على هاد هركاوه هادو، نولي على اخر ايامنا نهضروا على البدوية، ولكن جيت ندعي ونقول يا ربي يا ربي في هاد النهار، يا ربي في هاد الشهر المبارك عندك يا ربي، حنا بغينا كل شي جنايات ما يشي حتى حد، لان التريكه ناقصه وجاو رجعوا علينا غير بالخابات. شوفوا هاد التريكه هادو كيفاش رجعوا عليكم نتوما وعلينا حنا بالضرر. منين كتجي كتشوف تفرج فيهم، شو على صوره عاطين الام، شوف الصورة اللي عاطين الام واللي غيتاثروا بها بزاف ديال الناس. شوف الصورة اللي عاطين الاب اللي تيكون تحت الجناح ديال الام كي الكلب بحال حميد. شوفوا الصورة اللي عاطين الابناء، ويا حسرة تنحلموا بمجتمع مغربي سليم. شوف الصورة اللي عاطين الابناء، الام، الخوت بيناتهم شنو كيوقع. شوفوا على صوره وعلى كلف، شافوا الفلوس ناضو كيدابزو، وشد لي نقطع لك وهرسني نهرسك. تخيلوا معايا، شوفوا فاش كنتفرجوا حنا، تخيلوا معايا فاش كنتفرجوا ميريكان وسويسرا والعالم جابت لهم شكاره الفلوس، ولاو كيتخاراو بيناتهم على ود الفلوس، ولاو كيضربوا بعضياتهم على ود الفلوس، لدرجة انهم غاديين هكاك جنايات. شوفوا عباد الله في من كنتفرجوا. وحده كتجي كدير لك بطانيه وما قادانيش كطلع لك 6000 في ال live. تا مع من كنهضروا الشريف؟ مع من؟ واخا هادي اليوم بغيتكم كاملين تدعيو، لا في les commentaires، لا منين تفرجوا في الفيديو، لا في اي حاجة، دعي يا ربي الجنايات، يا ربي الجنايات بعدوا منا صافي. الناس تقهموا، الناس عباد الله، كاين اللي كابر وسط عائلة محافظة، كاين اللي كبر عباد الله وشاد المشعل مربي ومربيه، كبروا وباقيين مربيين الناس، تيوليو يشوفوا على اخر ايامهم هكا، ويا حسرة ديك الترابي وديك الحياة كاملة اللي قراو فيها وضربوا فيها تماره، ويجيو يأديو الرسالة لولاد. تجي نايمة البدوية تاثر لك على الاولاد ويوليو يقولوا لك اليوتيوب، يولدوا لك ولاد اللي ما قراو ما زهاو، ويجيو يديروا اليوتيوب يضربوا الفلوس، يوليو حتى الاولاد عندك ما باغينش يقراو. شنو باغيين؟ باغيين اليوتيوب، باغيين السوشيال ميديا. هنا فين تفهم ال plan كيفاش مطروز. راه غدا ولا بعد غدا يجي ولدك ولا بنتك يقول لك علاش بغيتيني نقرا على ود الفلوس؟ الفلوس كيتضربوها في السوشيال ميديا بلا قرايه، يلا وصبر طيح. فهمتوا؟ ما علينا، الموضوع ديالنا واخر الاخبار اللي كاينه في الموضوع ديالنا، راه ما نقولش لكم راه داكشي مدهصص. شوفوا، انا عارف باللي نوضت الروينه، انا عارف باللي خرجت نوضتها ونوضت الروينه، ولكن اش نتوما اش كتساينوا منا؟ نبقاو مخبين عليكم، نبقاو كنتخباو عليكم، نبقاو كل نهار كنجيو كنبيعوا لكم في الاوهام. صافي جات الوقيته خصنا نحطوا كلشي فوق الطبلة، ويبقى القرار الاول والاخير للراي العام. كاينه ولا ما كايناش؟ فغتجيو غتضحكوا على الناس؟ لا، ما يمكنش انايا شد معكم مصداقية وروينه وهادي وهادي، وفي الاخر طربوا نتوما كلشي في الزيرو وتقادوها بيناتكم وتجي تبيعونا حنا العجل تبيعونا. انا حسيت هكا، داكشي علاش نط انا ونوضت الروينه، نقول لكم اللي كاين. صافي حسيت بالبيع والشراء، حسيت باللي غيبيعونا، نط انا كنوريكم الحقيقة كاملة. السلام عليكم، على مالنا حنا اش دايرين؟ ما علينا. هناك اتصال ثلاثي الابعاد، اسمعوا مزيان شنو غادي نقول لكم، خوكم جيدا. هناك اتصال ثلاثي الابعاد ما بين الروباله، كوثر، راكم تما. كاين اتصال ثلاثي الابعاد. والغريب في الامر يا اخي انهم داروا يد في يد. واو واو. ما يمكنش. ناري على تريكه. تخيلوا معايا داروا يد في يد عباد الله، داروا يد في يد ديال الاخوان، وكاين اتصال ثلاثي الابعاد ما بين الشيفوره كوثر الروباله، وداكشي كيتطبخ في صفيح ساخن. حنا غادي نجيبوا لكم الجديد، ما تخموش، وما كاينه حتى شي حاجة غتغفل علينا. ولكن كنقول لكم زيد على ذلك، دابا حاليا ال plan كيتطبخ على اساس باش يسكتوا كلشي وباش يطلمسوها ويضربوا القنوات، ياك؟ العائلة دارت يد في يد. جا النهار بعدا جا النهار اللي نشوفوكم يا التريكه المنقوسه، جا النهار اللي نشوفوكم دايرين يد في يد باش تعرفوا راسكم بياعه. نهار كانوا الفلوس مع القنوات درتو يديكم في يد القنوات وضربتو في خوتكم. نهار ولاو الفلوس في خوتكم جيتو تخبيتو في خوتكم وضربتو في القنوات. يعني نتوما تابعين غير الفلوس، وبلا ما يجي شي واحد يبقى يتخبى لينا في ديك لا والحرمة ديال الدار والاحترام والسرية. السرية كون درتوها النهار الاول، حنا راه ولينا عارفين، كنا عارفين الفراش شنو فيه، باش بلا بنادم ما يبقى يتخبى لنا في ديك ودوك الخطابات الواهية. حنا كندويو direct، هاد الناس هادو دخلنا لديورهم، شفنا ناموسياتهم، عرفناهم اش كيديروا، شاف النعاس كيفاش دايرين، تكونوا واضحين. كاين اتصال ثلاثي الابعاد وغاديين كيطبخوا. المهم الطبخة حنا غنجيبوها، ما بغيتش انا نسبق الاحداث، ولكن الطبخة غنجيبوها ليكن في علمكم. القضية اللي كتقال، وصلوني شي ناس تيدخلوا عندي تيقول لي مجيد واش بصح سعاد خدات 50 مليون؟ واش بصح سعاد خدات؟ نتوما راه عارفين انا عندي نيشان، انا كون خدات سعاد 50 مليون غنقولها لكم. ونزيدكم واحد الحاجة، سعاد كون خدات 50 مليون كنت نازلات. اش كتساينوا الاخوة؟ الله يهديكم. سعاد كون خدات 50 مليون، ولا في حاله الا كانت غتاخذ من هنا لقدام 50 مليون راه غتنازل دور 100 صافي. واش نتوما راه باينة اللعمه. سعاد اختنا، ولكن سعاد محطوطة في واحد الموقف، خسرات وتكرفصات، غتشوف 50 مليون غدوخ، وراه الفلوس كتبدل النفوس. واش نكذب عليكم؟ الواقع. ولكن سعاد لحد الان مازال ما اللي شادين راه بانو، اللي شاد راه بانت وبانت عليها، فهمتي؟ سمعوني مزيان، شكون اللي خلص ال ticket فرنسا، وشكون اللي صاوب الوراق والاجراءات د الوراق والمسافره واللعيبات، داكشي منين جايين فلوسو؟ والقناة كانت طايحة والالاعيب خدموا عقلكم معايا. ويلي فشل المشروع، طاحت القناة، مشي لفرنسا، انت منين جبتيها الشريف؟ خدموا معايا العقل. المهم ما غاديش نطول عليكم، كنتمنى الرسالة تكون وصلات، نتمنى الرسالة تكون وصلات. في انتظار ما هو جديد، خليكم على القرص. عرفتي راه بدا واحد المسلسل طويل وانا عرفتهم غيجبدوا معنا مسكه في كوميرا. خليكم على القرص. تحياتي لكم، كان معكم خوكم جدان، peace.